ليش ممكن نشوف الكنيست الإسرائيلي ملطخ بالأصفر؟ إسرائيل شهدت ليلة صفراء من قلب البرلمان الإسرائيلي وخارجه للمطالبة بإسقاط نتنياهو. بس شو رمزية هاللون؟ روايات بترجح أنه هالشريط بيرجع لأزمة احتجاز الرهائن الأمريكيين بسفارتهم بطهران بعام 1979، وبترجع القصة كلها لأغنية أمريكية. ورجع هاللون برز مع أسر جلعاد شاليط ب2006. بس اليوم عم نشوف هاللون بحملة متبنيتها صفحة Bring Them Home Now كناية عن 250 محتجز بغزة. والأنكى أنه في عالم تانية عاملة من هالقصة business بيطلع فلوس، مثل كوهين اللي باع أكثر من 5000 دبوس أصفر. بعيد عن اللون الأصفر بإيديهم، بس شو مشان لون الدم الفلسطيني الأحمر اللي ملطخ كل غزة؟